صافي لي فراغ جيسبر كلشي مزيان. الوغ نكملوا لا سيري ديالنا ونخدموا اليوم كوطاسيون بالنسبه لهذا البلان هذا. الوغ عندنا جوج حوايج في كوطاسيون. عندنا كوطاسيون اوتوماتيك اللي كنسيليكسيونيو البلان كامل، كنكليكيو في كوطاسيون كتعطينا كوطاسيون مطلقه، يعني سوا ليكستيريور سوا لانتيريور. الوغ نخدموا الطريقه الاولى ديال الكوطاسيون عشوائيه تلقى يعني كنخدموها حنايا. الوغ كنجيو كنكليكيو سير كوطاسيون. كوطاسيون كنلقاوها هنا في الدوكيومونطاسيون. الوغ هنا كنجي للتيب دو بوليس. الوغ كنختار واش لي باغ اللي بغيت، كنجي كنختار هنا واش اوبليك ولا فيرمي. الوغ انا غنخليهم اوبليك. الوغ كنجي كنشوازي عاوتاني تيب دو كوطاسيون واش تكون بحال هكا غاديه بحال الكونتيني. الوغ كنجي هنا كنختار لين داطاج ديالي وشحال بغيت يكون فيه، ولا كنجي هنا عاوتاني كنبدل الكولور ديال لي لاين تما. وهنا نقدر نبدل الكولور ديال البوليس اللي عندي كيفاش نختار اي كولور بغيت في الكوطاسيون تكون اش من كولور. غنخليها زرقاء. اوبسيون مارك هنا لين داطاج طاي ديال لي باغ يعني نخليهم 2 ملم ولا نزيد نكبر فيهم. ديستونس يكون 50. الوغ بوينتور هنا عندنا كنختاروا التيب ديال اللاين ديالنا واش بغينا كونتيني ولا كيفاش بغينا اللاين ديالنا. نخليوه كونتيني. ديتاي كوطاسيون هنا بالنسبه لداك الفيرمي كيفاش كيكون. الوغ يعني شحال الالتور ديالو تقريبا شحال لونغور. الوغ ديتيرميني باغ لارجور توجور افيك سي ديباسمون توجور سون ديباسمون. يعني بزاف الحوايج هنا كلاسيك. هنا كيفاش بغيت انا الكوطاسيون ديالي واش فليكسيبل ولا تكون سونطري ولا تكون سون. هنا سونطري يعني كيجينا الوسط كيجي واحد طالع واحد نازل في الكوطاسيون. كلاسيك هي اللي كنختارو غالبا. الوغ كنكليكو سير اوكي كنخليوها كلاسيك. كنجيو كنزوميو البلون مزيان ديالنا حتى كتعطينا سيركل. الوغ كنكليكو هنا. الوغ هي عطاتنا السيركل. كنكليكو البوان الاولى كنجيو هنا عاوتاني حتى كتعطينا سيركل. الوغ كنكليكيو كنجرو لهنا عاوتاني حتى تعطينا السيركل. كنمشيو مع داكشي اللي بغينا نكوطي. الوغ كنبقاو نزوميو وعاوتاني نرجعو وكذا حتى كنلقاو لي زاكسيون. الوغ كنكليكيو هنا عاوتاني نجيو هنا عاوتاني حتى كتعطينا السيركل عاوتاني. ديما خاصك تشبع حتى تعطيك السيركل عاد تكليك اوكي في بلوتو. هنا نجي كنكليك هنا حتى تعطيني السيركل عاوتاني. خاصكم تلاحظوا مزيان خاصكم تزوميو بزاف باش ما تغلطش، حيت بعض المرات ما كتحطهاش تما كتحطها مثلا هنا ولا شي حاجه كيجي كيعبر لك هو داكشي عوج. المهم انا هكا كوطاسيون كنمشي بشويه دابا باش اما انا نقدر نسيليكسيوني كلشي وندير كوطاسيون اوتوماتيك. المهم انا غنخدم لكم غلطه. الوغ فاش كنجرب هاد البارتي كامله كنكليكو هنا اوكي تعطينا كوطاسيون ديالنا. كنطلع هنا كنطلع ب50 هنا نطلع ب50 كنكليك سير اوكي. الكوطاسيون ديالي دارت. الكوطاسيون ديالي دارت. نقدر هاد لين داطاش اللي بغيت نحيدهم بغيت نخليهم. الوغ انا عندي حريه شخصيه. الوغ كنسيليكسيوني كلشي بحال هكا كنكليك سير كوطاسيون دو فوا. غنجي لين داطاش نحيدهم لاين درابيل. الوغ هنا نصغر منهم ولا نخليهم كيما هما فهمتي ليك انت كتولي ديك الساعه مسؤول عليها. ونخدم بحال اش كيتخدموا كوطاسيون ديالي تخدمت. هنا لاحظتوا راه عطاتني 280 على 150. الوغ الفو ميتر عندو 280 وطالع ب 150 هكا يعني كتكون ديطايي بزاف. الوغ نجي سوبريمي ولا نخليها بحال هكا. المهم راسوا ونجي للبروميير ايطاج نوريكم بحال اش كنديرو كوطاسيون اوتوماتيك. بروميير ايطاج كنديرو ايشاب كنسيليكسيونيو كلشي كنسيليكسيونيو. الوغ باش تكون لنا كوطاسيون اوتوماتيك راه كيف ما قلنا كنسيليكسيونيو هاد البلون هذا كامل. كنجيو للدوكيومونطاسيون كنختارو اكسترا دوكيومونطاسيون اكسترا دوكيومونطاسيون. الوغ كنجيو لهنا كوطاسيون اوتوماتيك كنشوازيو كوطاسيون اكستيريور. وشوف تاكد معايا عافاك بلي تكون فاش دير هاد القضيه هادي تاكد معايا بلي تكون
هنا كاينه كوتي ستركتشر مفعله وكوتي جيومتري اكسترن مفعله وكوتاسيون جينيرال مفعله. الوغ كنكليكي هنا هذا ديستونس ما بين داتا ما بين لين دو كوت والميغ ديالنا لوبجي ديالنا ولا شي لعبه بحال هكا. الوغ نكليكي اوكي، كاين اللي كيدير 70 كاين اللي كيدير 50. الوغ نجي شوازي بروميير بوين من هنا، عقل معايا بروميير بوين شدني السيركل كنكليكي اوكي، كنجر حتى لهنا هذا الخط هذا راه اوبليجي يمشي معايا. الوغ حتى لهنا كنكليكي على هاد البوين هادي ملي عطاتني، كنجي كنكليكي هنا بنطرق، كنكليكي بنطرقه. الوغ ها نتوما لاحظتوا بلي عطاتني كوتاسيون اوتوماتيك، وداكشي مفصل كلشي ديالي شتيه. ها الكوتاسيون ديالي هادي خصكم تعرفوا معايا بلي هادي راه ليكستيريور ديالنا. الوغ عاوتاني الا بغيت ندير لانتيريور راه ساهله، عاوتاني هو مسيليكسيوني اصلا ديجا. كنجي لهنا الاكسترا دوكيمونطاسيون كوتاسيون اوتوماتيك كوتاسيون انتيريور، كنكليكي سير انتيريور ليكستريميتي دو بوطو كوتي شاك كوش، يعني او كوتي ستركتور سولمون ولا كوتي شاك كوش. الوغ هنا كنشوف اليمون كومبوزيتيف دو بروفيل. الوغ كنكليكي سير اوكي، كنجر من اي بوين بغيت انايا، اي بوين بغيت. الوغ كنجي كنكليكي من هنا ياك حتى لهنا ولا حتى لهنا. الوغ صافي، وكنجر واحد جوج بوين باش نلاقي غير باش نلاقي داك الاخر ديالي بحال ضروري خصني نسد الاخر، نسد المهم هاد الريكتونغل هذا اللي مختار انايا. الوغ نجيبو حتى لهنا باش نسدو. صافي انا سديتو انا كنكليك نطرق هنا صافي. ها هي عطاتني كوتاسيون لانتيريور ديال الا لاحظتو راه هي من هنا لهاد البوطو 380 ل 20 360. الوغ كنتمنى تكون الحلقه فاتتكم، ما تنساوش الاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد، وان شاء الله غندوزو ليكريتير ابخي هاد الفيديو هذا. الوغ توت الوغ.